عملتك هي لك بدر ما بيعملها الا واحد ابن بلد واصيل، رجال من ظهر الرجال. الله يخلي لي اياك يا ابو عصام، والله انا ما عملت غير واجبي، ما بدي اشكر على واجب. نحن مو جايين نتشكرك عمي، نحن جايين نطمن عليك بس. لك بري عليك يا ابو بدر، انت اللي عملته رح تضل حارة تحكي فيه طالما فيها ناس عايشه. والله ما عملت غير واجبي يا جماعة. كتر خيرك يا ابو بدر، انت حميت شرفنا وعرضنا. ايه. ليش هيك عم تحاكوني يا اهل حارتي؟ ليش عم تحسسوني اني غريب عنكم؟ الله يسامحك يا ابو عصام، الله يسامحك، كل عمرك هيك بتعاملني. ولو لك ابو بدر والله ما بشي من واجبك. الله يخليك يا ابو عصام، انا ابن هاي الحارة، انا ولدت وتربيت فيها، وشرفها من شرفي وعرضها من عرضي. والله يوفقك يا ابو عصام، اذا بتعزني وإلي مكاني عندك ارجع مصرياتك. مثل ما بدك بأمرك.